بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. إذا حنا مازال باقيين في كالكول انتغرال لا بروميير بارتي، حنا مازال في لا بروميير بارتي. الوغ وصلنا سانكيام كا، درنا في الفيديو السابق كاتخيام كا، مانتون نشوفو سانكيام كا. سانكيام كا كتكلم إلا كانت عندي شي حاجة اونتر بارونتيز عندها بويسونس، داكوغ. عندنا كيلكو شوز إيسي à l'intérieur عندها بويسونس، بغينا نحسبو l'intégral ديال هاد الحاجة هادي دي selon la variable. Supposons que c'est x. Toujours on travaille avec les fonctions qui sont continues, s'il vous plaît. تميم الدوال متصلة، داكوغ، حيت ميمكنناش نديرو الانتيغرال تكون دالة متصلة كونتيني. الوغ الله يرضي عليكم هاد الحاجة غنسميوها كغوند اكس، سي با اكس صغيرة، داكوغ. إذا مشيتي لشي اكزارسيس لقيتي عندك شي حاجة اونتر بارونتيز عندها بويسونس، داكوغ، شي حاجة لداخل اونتر كيلكو شوز à l'intérieur à une puissance ici، alors كي غنديرو الانتيغرال ديالها. Alors c'est simple, هنا خاصكم تميزوا بين دو cas. Voilà, بد تميزوا بين دو cas. Premièrement, vous devez voir est-ce que la dérivée de ce qui est à l'intérieur, هذا الكي هنا égale à 1, ou bien la dérivée de ce qui est à l'intérieur est différent de 1. D'accord? إذا كان la dérivée de ce qui est à l'intérieur égale à 1 عندها طريقة باش كتخرج، كان différent de 1 عندها طريقة باش كتخرج. ناخدو exemple. Alors, قبل من l'exemple, إلا كان dérivé égal à 1 شحال l'intégral de x à la puissance n dx هو 1 sur n plus 1 x n plus n. d'accord. إذا الله يرضي عليكم إلا عطاوكم شي حاجة entre parenthèses le tout à la puissance، ما شغلناش في هاد la puissance، كتشوف ديما نتا بطبيعة الحال هاد لداخل واش الديريفي ديالو كيساوي واحد لداخل ولا كيخالف واحد. نشوفوا الحالة الأولى إذا كان الديريفي لداخل كيساوي واحد. إذا كان كيساوي واحد اشنو خصو نطبقو؟ إكس لا بيسونس أن دي إكس هي أن سور أن، كنهبطو هذا لداخل تحت هنا، داكوغ. دابا شنو كنديرو ليه؟ كنهبطو لا بيسونس هنا لداخل ندوزو بليس أن بليس أن، داكوغ. ناخدو إكزومبل إن شاء الله. باغ إكزومبل جي لانتيغرال L égale x plus 4 à la puissance 6 dx moins 1 et 1. Alors je suis sûr et certain بأن les élèves هنا غيمشيو يقلبوا على les idées remarquables يبداو يديفلوبو هادشي. علاش؟ حيت مردوش البال هاد الحالة هادي، حالة جد مهمة هادي. اش كنلاحظوا؟ كيسكو on a quelque chose عندها puissance بغا نحسبوا l'intégrale ديالها. Alors premièrement vous devez faire attention, vous devez voir est-ce que dérivé de ce qui est à l'intérieur de celui-là égale à 1 ou différent de 1. اش كيبان لكم هنا؟ كيسكو شحال dérivé de x plus 4 égale à 1. دونك سالا التمرين نطبقوا هاد الخاصية هادي. دونك ال ايكال شحال غنديرو هنايا 1 سور شنو قلنا؟ غنهبطو لا بويسونس نزيدو على واحد يعني 6 بلس 1 ونطلعو الفوق نزيدو على واحد 6 بلس 1 ها هو سالا التمرين. إلا كنتي فاهم بيان سور كتسالي غابيدمون. ال ايكال 1 sur 7 x plus 4 à la puissance 7 et moins 1. Et vous remplacez bien sûr. تعرفوا ديرو remplacement de هذا moins remplacement de celui-là. لاحظتوا قضية تكون سهلة إلا كنتو فاهمين كوم يلفو. دابا نشوفو إلا كان الديريف ديال هاد ديفيرون دو اش خصو يدار. اون ابليك لا بروبريتي درناها شحال هاديك اللي هي باردون. الوغ إلا كان الديريف ديال هذا ديفيرون دو ان طبقوا الخاصية ديال بي على بيسونس ام، قلتو عليها بي على بيسونس ان، شفنا الفيديو الأولاني. الوغ هنا il faut transformer l'exercice sous la forme m b m moins 1 fois بي بريم. خصكم تصايبوا هادي. دون سو كالا شنو كيديروا معاكم هنا؟ كيعطيوكم غير هادي التمرين، هو التمرين ديالنا. نتوما شنو كتزيدوا؟ خاصكم تزيدوا بي بريم وتزيدوا ام، داكوغ. تزيدوا بي بريم وتزيدوا ام. ناخذوا اكزامبل. باغ اكزومبل جي كا، ناخذوا كا، علاش لا؟ كا لانتيغرال ديال 2x plus 3 à la puissance 4 d de x 0, 1. Alors, c'est quel cas, s'il vous plaît? C'est quel cas? Quelque chose عندها puissance. quelque chose entre parenthèses عندنا puissance. كي كنديرو l'intégrale ديالها d'abord كنشوفو لداخل هذا الداخل ديالو. est-ce que 2x plus 1 prime plus 3 prime égale 1 ou différent de 1 égale à 2. هذا راه différent de 1. دونك ما غاديش نديرو هاد الحالة هادي، غنديرو هاد الحالة هادي. يعني التمرين
عطاونا غير هذه. دونك حنا خصنا نزيدو بي بريم ونزيدو ام. شكون هو بي بريم عندنا في التمرين؟ هو 2. دونك اوني بيزوان دو 2. دونك k égale نديرو 0 1 2 fois 2x plus 3 à la puissance 4 dx. زدنا 2 اوتوماتيكمون كنخرجو برا لانفيرس. دونك k égale 1 sur 2 0 1. قلنا 2 هي سي 2x plus 3 prime fois 2x plus 3 à la puissance 4 dx. alors شنو خصنا مازال؟ alors صايبنا هادي خصنا ام. قلنا ملي كنجيبو الام كنمشيو عند لا بيسونس كنزيدو عليه واحد وكنعرفو هاد العدد اللي خاصنا شكون هو. alors غنمشيو عند لا بيسونس نزيدو عليه واحد. 4 plus 1 c'est 5. donc on a besoin de 5 ici. نزيدو 5 ونضربو في l'inverse. d'accord. donc k égale 1 sur 10. هذا سهل التمرين. هذا هو ام، هذا هو بي بريم، هذا هو بي ام موان. هاد الثلاثي كله قلنا اش كيعطينا؟ كيعطينا بي على بيسونس ام. شكون هو بي في ليكزارسيس؟ سي 2 اكس بلس 3 على بيسونس ام اللي هو 5 0 1. داكوغ. اي فو رومبلاسي. ناخدو اكزومبل اخر مثلا جي ايغال لانتيغرال ديال اكس بلس 10 على بيسونس 8 دي اكس. يلا شنو الحاله من الحالات هذه؟ هذه الحاله ديال اش قلنا؟ ديال كيكو شوز عند بيسونس ان. alors اش غنمشي نديرو هنا؟ قلنا اون دوا فيريفي هاد لانتيريور واش الديريفي ديالو ايكال 1 بديفيرون دو 1. اكس بلس 10 بريم شحال هي 1. دونك الديريفي ديالو هو 1. دونك ساهله التمرين غنطبقو الخاصيه مباشره 1 sur 1 plus 1. بانت لكم؟ alors غنديروها 1 sur 1 plus 1 x1 plus 1. n في ليكزارسيس هو 8. شحال غيولي ساهل؟ ناخدو هنا واحد او. دونك جي ايكال شحال غتولي هنايا؟ 1 sur 8 plus 1 c'est 9. x plus 10 à la puissance 9 1 et e. j'espère تكونوا فهمتوا هاد الحالات هادو. alors x à la puissance 1 شحال من حاله فيها الله يرضي عليكم؟ فيها 2 cas. il faut vérifier est-ce que l'intérieur dérivé ديالو égal à 1 ou bien différent de 1. d'accord. alors j'ai une remarque هنايا ندخلها كremarque، ما ندخلهاش كحاله واخا على شكل remarque. مي قبل الغومارك نشوفو كا سيزيام كا. سيزيام كا سي exponentielle x. alors exponentielle x لا كونديسيون ديالها خاصنا الديريفي ديال هادي هو اللي يكون على برا. الا كان الديريفي ديال هادي ولكن على برا دونك غادي يساوي سي exponentielle x. d'accord. alors par exemple j'ai l'intégrale e x carré plus 1 هنا كاين واحد x dx. alors هاد الحاله هادي الاكسبونونسيال. alors كنشوفوا الكونديسيون واش محقق ولا محققش لينا. لا كونديسيون سي كو ديريف دو x carré plus 1 تكون عندنا هنا. alors شحال ديريف x carré plus 1؟ اي x carré plus 1 prime سي 2x. دونك هنا حنا بغينا تكون عندنا 2x تكون عندنا هنا واخا. alors كي غنديرو ليها on va multiplier par 2 نسمي هادي z égale عندنا x ex carré plus 1. هنا غنديرو هنا 2 هنا 1 sur 2 et dx. n'oublie pas dx s'il vous plaît. donc z égale 1 sur 2 هنا ln de 4 ln de 6 ln de 4 ln de 6. شحال غتولي هنايا؟ puisque الديريفي ديال هذا هو اللي كاين هنا دونك هذا هو الجواب. نعاود بشويه. puisque الديريفي ديال هذا هو اللي كاين هنا دونك اكسبونونسي هو الجواب. ex carré plus 1 les bornes ln de 4 ln de 6. اذا ناخذ مثال اخر. المثال ندخلوا فيه لا remarque اللي كنا قلنا قبيله. اذا remarque j'ai a à la puissance x. a à la puissance x. ordre le bas de la remarque s'il vous plaît. c'est exponentielle x ln de a avec a doit être strictement positif. d'accord. a à la puissance x exponentielle x ln de a. par exemple j'ai par exemple 3 à la puissance x. شنو هي هذه؟ c'est exponentielle x ln de 3. d'accord. j'ai 5 à la puissance x شحال تساوي e de x à la ln de 5. donc la condition il faut que a soit strictement positif, c'est la condition de la fonction ln. d'accord. ناخذ شي مثال. par exemple on cherche de calculer par exemple نحيدو هاد الورق باش ميبرسطوناش. هنا z égale نخليو 3 كيما درنا قبيله dx. d'accord.
Alors شحال غيساوي لي بورون ماشي مشكل لي بورون شحال كيساوي زاد هادي a à la puissance x شنو قلنا a à la puissance x a à la puissance x c'est exponentielle x ln de 3 فيما تكون عندك شي حاجة عندها puissance un nombre à la puissance x كنحولوها sous cette forme là mais à condition il faut que a soit strictement positive. Alors شحال غيولي عندنا هنا exponentielle x ln de 3 dx. Alors c'est quelle condition هادي c'est quel cas cas ديال ln l'exponentielle pardon نديرو الديريفي ديال هذا شحال غيولي هنا alors x ln de 3 prime راه هي ln de 3 parce que x c'est une variable c'est un nombre donc قاعدة طبقنا هنا هي alpha x prime c'est alpha بحال غنقولو مثلا 10 x prime هي 10 5 x prime هي 5 هذا c'est un nombre بحال 10 5 7 etc. D'accord. Donc x ln de 3 prime c'est ln de 3 donc on a besoin de trouver ln de 3 ici donc شنو غنديرو ليها خاصنا ln de 3 نزيدو ln de 3 x ln de 3 شنو قلنا اللي حطيتيه زدتيه نتا كتحط l'inverse ديال 1 sur ln de 3 d'accord donc z égale 1 sur ln de 3 puisque dérivé ديال هذا هو اللي كاين هنا donc هذا هو الجواب exponentiel x ln de 3 d'accord ناخذ par exemple هنا 0 et هنا 1 d'accord on remplace z égale 1 sur ln de 3 on remplace هنا 1 sur exponentiel ln de 3 c'est e ln de 3 moins e de 0 donc z égale 1 sur ln de 3 e ln de 3 c'est 3 allez 3 dit 1 3 moins 1 donc c'est z égale 2 sur ln de 3 إذا ناخدو شي مثال آخر نحاولو نديرو فيه نطبقو فيه الحالة 1 2 3 4 يعني شفنا الحالة حنا 6 شفنا 6 الحالات نحاولو نعطيو مثال يكون فيه مخلط نتوما تحاولو تشوفو شنو الحل اللي عندنا دونك جي لانتيغرال h h égale par exemple j'ai x exponentielle ln de x plus 2 dx d'accord مثلا هنا 1 هنا e alors الله يرضي عليكم ما تخافوش من التمرين دونك ديما قولوا لي سي كيل كا اي بوي لا كونديسيون مي نسالو هاد الحالات ندوزو هاد الحالة الثالثة شنو هي كا اش كاين من مورا كونديسيون داكوغ alors سي كيل كا s'il vous plaît هادي الكا يلا نديرو بحال شكل مراجعة سي كيل كا كا دو a sur b à la puissance n متفقين معايا alors ياك a sur b à la puissance n هذا كيتسمى l'analyse n شحال كيساوي n n égale à 1 donc c'est le cas de a sur b à la puissance 1 d'accord donc c'est quel cas c'est a sur b à la puissance 1 la condition dérivée de هذه واش هي اللي الفوق d'accord alors شحال dérivée de x dérivée de x égale à 1 donc puisque dérivée de x égale à 1 donc ما عندهم حتى شي علاقه هذه قلنا الحاله الثالثه الحاله الثالثه وامتى a sur b à la puissance n كنحولها a fois 1 sur b à la puissance n يعني امتى القسمه كنحولها ضرب الحاله الثالثه هذه troisième cas alors كنا في الحاله الاولى استقنا في الحاله الثالثه لا سيباراسيون قلتو عليها alors امتى كنديروا لا سيباراسيون الا كان الديريفي ديال التحتاني ça n'a rien à voir avec le numérateur alors puisque le dérivé de x égale à 1 ça n'a rien à voir avec le numérateur donc on doit séparer le numérateur à la dénominateur donc x h égale 1 e 1 sur x fois exponentielle ln de x plus 2 d'accord dx d'accord alors متفقين ملي درنا سيباراسيون شنو الحاله ولات الحاله ديال الاكسبونونسيال شنو قلنا على الاكسبونونسيال كنديروا الديريفي ديال هذا الشيء اللي كاين لداخل نشوفوا واش عنده علاقه بهذاك الشيء اللي كاين برا شحال الديريفي ديال ln de x plus 2 dérivé de ln de x plus 2 هي 1 sur x car dérivé ديال 2 c'est 0 ln de x c'est 1 sur x هي كاينه برا مقاده مصايبه donc h égale 1 e 1 sur x راه هي ln de x plus 2 prime fois exponentielle ln de x plus 2 dx puisque الديريفي ديال هذا هو اللي كاين برا دونك هذا هو الجواب donc h égale exponentielle ln de x plus 2 1 e et on remplace h égale je remplace e exponentielle ln ديال e
plus 2 moins exponentielle ln de 1 plus 2. Alors h égale exponentielle ln de e هي شحال؟ ln de e هي 1 تبقى عندنا égale هذه ln de e هي 1 1 plus 2 c'est 3 ln de 1 c'est 0 تبقى moins e carré. D'accord. هيا ln de e كاين 1 ça fait 1. داكوغ. نسأل الله عز وجل يبارك في داكشي اللي فهمنا. الى الفيديو القادم ان شاء الله نتكلموا عن الحاله الاخيره اللي هي حاله 7 ومن نسالوا حاله 7 نشوفوا لي كا بارتيكولي لي زيكسيبسيون اللي كاينين. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.